شنو الشيء اللي تحبين تشكرين نفسك عليه؟ تحسين أن بتوفيق رب العالمين سويتي وأصبتي؟ أبي أشكرك على طولة بالك يا أنا، أبي أشكرك على أن دايماً يعني تحبين تشوفين الجانب المشرق من كل وضع أو من كل شخص. أشكرك أن أنتي مهما تألمتي ما تبينين قدام الناس، بس ترجعين البيت تقعدين تهرهرين علي. إذا في شيء تحبين تعاتبين نفسك عليه، تحسين أن أنت كم يعني ما سويتي كما يجب أو قصرتي فيه بشكل أو بآخر؟ شوفي لو سمحتي، من يوم ورايح ما تقعدين تحطي لي أولوية فلان وعلان، سوي اللي لازم تسوينه أنت وبعدين راعي الناس. وشي ثاني، يعني لا تفقدين الشغف بالشيء إذا طول، بعد ترى الحياة بطيئة وكل الناس فيها هذه الحرارة اللي عندك. شوي شوي تكلمين نفسك ولا تزفين نفسك؟ لازم أزفها أحياناً. أوكي. إيه بعد شلون؟ ما يصير كله كذي الوضع، ما يصير كله. وايد هوستي عليها. لازم كان ما صارت قوية. حلو. كان ما وقفت.